عملتين مش ضده. كان ماتيو. الو. ليه سكرت بوشي؟ مع مين ده؟ يا اخي انا عم بسألك، انت مع حزب الله ولا مع الحريري؟ ما خصك شادي، شادي خلص يا شادي. بدي اعرف يا اخي، بدي اعرف هذا شو انه سؤال حر، انت حر مين ما تكون تكون، بس بدي اعرف مع مين انت. انا مين لحدا. ليش؟ ما بيهمني الموضوع. طب $1000 بتكون مع الحريري؟ ولا بيهمني الموضوع. $1000؟ ولا بيهمني الموضوع. طب 1500. خلص يا شادي خلص. مين شادي؟ مين حضرتك انت؟ انا فادي، مني شادي. مين فادي؟ فادي اخو لشادي. خير. ايه بدك تحكي، احكي مع شادي دقيقة. الو يا حبيبي، كيفك؟ الحمد لله تمام. شو عم تعمل؟ مين؟ منيح؟ هلا وقت نوم؟ البلد عم يغرق ونحن بوقت ننام. نحن لازم نقوم كلنا نوقف مع حزب الله ضد الحريري على المخ. والله ما عم نام دقيقة، أنا كل الوقت عم فكر شو بدي أعمل، عم ضلني أبرم أبرم أبرم، عم فكر شو بدي أعمل. شو؟ خير خير. الحريري اخذ البلد على الغراء، اخذ البلد على الدمار. إذا أنا وأنت ما بدنا نوقفه خلينا ندمر، ما بيصير يكون هالشي. محكمة دولية ما بدنا إياها. كل عم يرشي العالم بالمصاري ليعمل القرار على ذوقه. اليوم تعرف شو بالجريدة؟ دقيقة حفتح لك. خليك معي. الغزالي قال لوالدي مرتين يا أخو الشرموطة. طيب معلش قال لك يا أخو الشرموطة، اليوم تتخانق أنت وياه بالشارع. لك يا عمي يعني احنا شو خصنا بالموضوع؟ احنا بدنا ننام. دوك ايه بس انا حبينا نقول لك انت ما بتحب وطنك يعني؟ انت منك وطني انت؟ اثنين ما بيهموني. اثنيناتهم ما بيهموك؟ وبلدك ما بيهمك؟ وبلدك ما بيهمك لبنان؟ اثنين ما بيهموني، لبنان بيهمني، اثنين ما بيهموني.